فيلمنا بيبدأ في اسبانيا مع بحارين بيصطادوا في عز الليل، ولو ان الشبكة بتاعتهم بدل ما يطلع فيها سمك من قاع البحر بيطلع فيها راجل نايم ماسك في ايده كتاب، واول ما بيحاولوا انهم ياخدوا الكتاب منه بيقوموا بيصرخ، فبياخدوا البحارين فورا لملك اسبانيا وبيرموه قدامه وبيقولوا له ان الراجل ده بيقول انه كان على سفينة نونسي ومات من 200 سنة، وهو بيدور على ينبوع الشباب اللي محدش قدر يوصل له قبل كده، وبيبقى الكتاب اللي مع الراجل فيه تفاصيل وجود الينبوع ده، وفورا الملك بيؤمر حراسه بتجهيز سفنهم لانهم هيبحروا ناحية ينبوع الشباب. وبعدها بنروح لانجلترا لحظة اعلان محاكمة كابتن جاك سبارو القرصان، وبيبقى الكل مستنيه يتحكم عليه بالاعدام عشان يتفرجوا عليه وهو ميت، وبيروح الحراس عشان يجيبوا كابتن جاك من السجن ووشه متغطي وبيقف قدام المحكمه، واما بيشيلوا الغطا من على وشه بيطلع جيبز مساعد كابتن جاك، لكن المحكمه بتبقى مصممه ان هو جاك سبارو نفسه وبتبدا محاكمته، وكل المحكمه بتقف احتراما لدخول القاضي، وبيطلع ان القاضي هو نفسه كابتن جاك سبارو اللي انتحل شخصيه القاضي عشان ينقذ صديقه جيبز، وبيحكم القاضي بالحبس مدى الحياه على المتهم وبيتم نقله فورا على السجن، وبيطلع جاك من المحكمه فورا وبيقلع عروب القاضي وبيرميه على القاضي الحقيقي المتكتب في خزنه المحكمه، وبيبقى متفق مع سواق عربيه السجن انه يهرب بيه هو وجيبز بعيد عن لندن فورا، وبيقول له جيبز ان سمع عنه انه بيدور على سفينه وطاقم جديد وهيوقع عقود مع بحارين النهارده في حاله بنت القبطان، فبيقول له جاك ان الكلام ده مش حقيقي وواضح ان في حد منتحل شخصيته وبيجهز طاقم سفينه باسمه ولازم يعرف حقيقه الموضوع، فبيسالوا جيبز لو لسه بيدور على ينبوع الشباب بالخريطه اللي معاه، فبيقول له جاك انه هدي شويه في موضوع البحث ده بسبب ظروف معينه، وبتقف العربيه لو ما فيها وبيكون جاك فاكر انه وصل للمكان اللي رايحه، لكن بيلاقي حراس الملك كلهم حواليه وبيقبضوا عليه، وده لان السواق بيكون خاله هو كمان وسلمه للملك بنفسه، وبيتكتف جاك في كرسي قدام ترابيزه مليانه اكل وبيحاول انه يوصل للكيكه قدامه باي شكل عشان ياكلها، لكن محاولاته بتفشل بعد ما بيخلي الكيكه تشبك في النجفه اللي فوقه، وبيدخل عليه الملك بنفسه وبيقول له ان جاله اخبار انه بيدور على سفينه وبيكون طاقم جديد ليه عشان يروح لينبوع الشباب، وان معاه خريطه للينبوع ده وهم عايزينها، وبيؤمر الملك حراسه انهم يفكوا جاك عشان صوت السلاسل عامل دوشه، وبيقول لهم جاك ان معاه خريطه لكنها مش موجوده معاه دلوقتي لانها ضاعت بس هو حافظها، فبيأمر الملك انه يروح في رحله البحث عن الينبوع لانه لازم يلاقيه قبل ما الاسبان يوصلوا له، وهياخد معاه هيكتور قبطان السفينه، وبيكون هيكتور صديق قديم لجاك وسرق سفينته منه وفي بينهم عداوه قديمه، وبيقول له هيكتور انه بقى من ضمن رجال الملك عشان يقدر يتحرك براحته ولازم يلاقي الينبوع ده قبل الاسبان، فبيقول له جاك انه فهم خطتهم وكل كلامهم ما عدا انه ما فهمش الباروكه الغريبه اللي هو لابسها، وبيضرب الحراس اللي حواليه وبيطلع على الترابيزه اللي قدامه عشان يتشعلق في النجفه، وبياخد الكيكه اللي كانت شابكه فيها وبيهرب من القصر، وبينط جاك على اقرب عربيه بتعدي قدام القصر وبينتقل من عربيه للتانيه عشان يفلت من الحراس لحد ما بيلاقي نفسه قدام حانه بنت القبطان، فبيقرر انه يدخلها عشان يشوف الشخص اللي بينتحل شخصيته ده، وبيقابل جاك ابوه لاول مره من مده طويله، وبيكون ابو جاك بنفسه سمع انه بيجمع فريق عشان يتحرك على ينبوع الشباب ولازم يخلي باله لان العثور على الينبوع ليه شروط، وفي الاخر الينبوع هيختبره قبل ما يوصل له وفجاه يختفي من قدامه، وبيدخل جاك اوضه لانه بيعرف ان الشخص اللي انتحل شخصيته موجود جواها، وبيلاقي حد شبهه جدا ووشه مش واضح، وقبل ما يهرب منه بيدخلوا في مبارزه سوا لحد ما المنتحل بيعمل حركه معينه بيكون جاك عارف ان محدش بيعملها غير واحده بس، وبيكتشف ان المنتحل شخصيته هي انجيليكا حبه القديم، وبتبقى انجيليكا انتحلت شخصيته عشان الكل عارف ان هو اكتر واحد بيدور على الينبوع ومجنون كفايه عشان يروح في رحله زي دي، واثناء كلامهم بيهجم حراس الملك على الحانه وبيحاولوا يقبضوا عليهم هما الاثنين، وبتبقى انجيليكا قربت تستسلم بسبب عدد الحراس الكتير، لكن جاك بيقول لها انها تتكلم عن نفسها هي، انما هو بيقدر يتصرف في كل الظروف، وبيفضل يكسر براميل الويسكي اللي حواليه لحد ما الحراس كلهم بيقعوا على الارض، وبينط جاك وانجيليكا في الميه وبيفلتوا منهم بنجاح، وبعد ما بيخرجوا من الميه بتساله انجيليكا عن معلومات تفيدها عن الينبوع، فبيقول لها ان اول حاجه لازم يبقى معاها كاس فضه من سفينه نونسي عشان تقدر تشرب من الينبوع ده لان ده من ضمن الطقوس الخاصه بيه، وتكمله للطقوس لازم يمسكوا حوريه بحر عشان تساعدهم، واثناء كلام جاك بيتضرب عليه سهم مخدر من واحد تبع انجيليكا وبياخدوه لسفينتهم، وفي نفس الوقت بيكون هيكتور بيجهز جيبز عشان يعدمه وبيقولوا انه هيرحمه لو قال له اي معلومات عن جاك والينبوع، فبيطلع جيبز الخريطه بتاعت الينبوع وبيولع فيها قدامه وبيقول لهيكتور ان الخريطه محفوره في راسه ودلوقتي مش هيقدر يخلص عليه ومجبر انه ياخده معاه في الرحله بتاعته، فبيرحب هيكتور بيه على سفينته لانه بقى كده جزء من الطقم بتاعه خلاص، وبيفوق جاك على السفينه في البحر وبيكون من ضمن الفريق اللي بينظف السفينه، وبيشوف قدامه الحراس بيجهزوا صندوق زجاجي كبير وما بيكونش فاهم استخدامه ايه، بيعرف انه موجود على سفينه القبطان الملقب ببلاك بيرد، وبتبقى انجيليكا هي مساعده القبطان، واما بيطلع جاك على سطح السفينه يلاقي واحد متكتف على السفينه وبيعرف انه شخص متدين انجيليكا رفضت انه يموت وقررت انها تكتفه بالشكل ده، وبيستنى انجيليكا عشان يتكلم معاها، وبيعرف ان السفينه بقت تحت حكم القرصان بلاك بيرد، وهو القرصان اللي كل القراصنه بيخافوا منه لانه شبه ساحر وقادر انه يحيي الميتين ويخليهم تحت امره، وانه مستحيل يسمع كلام اي حد، فبتقول له انها قدرت تكذب عليه وتقنعه انها بنته اللي تاهت منه من سنين وهو صدقها، وبيفهم جاك ان الينبوع ليها ولابوها كمان، فبتشرح
وبيشرح له ان في نبوءه بتقول ان بلاك بيرد هيموت خلال اسبوعين من واحد برجل واحده، علشان كده هو محتاج للينبوع، لكنها ناويه تغدر بيه عشان يموت. واما بيجي الليل بينوي جاك انه يساعد على التمرد، وبيقلب كل طاقم السفينه ضد انجيليكا وطاقمها، لكنهم بيكونوا خايفين من بلاك بيرد ومن قوته، وبيسالهم عن عادات بلاك بيرد عشان يختاروا الوقت المناسب، فبيقولوا له انهم ما قابلوهوش قبل كده ولا شافوه حتى، ودايما قاعد في اوضه القبطان بتاعته عمره ما طلع منها، فبيأكد لهم ان هم مضحوك عليهم ومفيش قرصان على السفينه اصلا. فبيقوموا كلهم عشان يهجموا على كل الموجودين في السفينه، وبينجحوا في الاستيلاء على السفينه، وبيعلن جاك ان السفينه بقت ملكهم خلاص. لكن جاك ما بيقدرش انه يفرح بسيطرته لان باب القبطان بيتفتح، وبيقف قدام كل الموجودين وبيقول لهم انه وهو بيرتاح في الكابينه بتاعته سمع ان الطاقم بتاعه قلبوا على السفينه وقرروا يستولوا عليها، وان ده اسمه تمرد، والتمرد عقابه الشنق. وبيقدر بلاك بيرد انه يتحكم في الحبال بطريقه سحريه وبيكتف كل اللي اتمردوا، وبيجي جاك سبارو قدامه وهو مقلوب وبيقولوا جاك ان في تمرد حصل على السفينه، وهو عارف كل اللي اتمردوا واشكالهم واساميهم وممكن يقدمهم ليه حالا. فبيقول للقرصان بلاك بيرد انه مش محتاج لانه عارفهم كلهم، وقبل ما يقتل جاك بتقوله انجيليكا انهم محتاجينه للاسف وما ينفعش يقتلوا دلوقتي. وبيجي له الشخص المتدين اللي اسمه فيليب وبيقول له انه قاتل لازم يتحاكم وهو مش خايف منه، وبتحاول انجيليكا انها تهدي ابوها وبتمنعه عن قتل فيليب على اساس انها خايفه عليه وعلى روحه من العذاب اللي هيحصل له بعد الموت، وده بسبب قتله لشخص متدين. فبيقرر بلاك بيرد انه يعاقب البحار المسؤول عن المراقبه، وبيجي له مركب صغير وبيقول له انه يحاول يهرب قبل ما يتحرق، وبتتلف السفينه ناحيه مركب المراقب وبيطلع منها لهب يحرق المركب باللي فيه، وبيكون ده عقاب اي حد فشل في مهمه حمايه السفينه او فكر يتمرد مره ثانيه. وبيرجع من تاني للكابينه بتاعته ومعاه جاك عشان يساعده في الوصول للينبوع. فبيحاول جاك انه يوقع بين ارسله وبين انجيليكا بنته عن طريق انه بيقول له حقيقه انجيليكا انها مش بنته الحقيقيه وبتكذب عليه وبتستغله، فبيتضايق بلاك بيرد وما بيصدقوش، وبيطلع من معاه عروسه على شكل جاك سبارو. كل ما بيأذي العروسه بتأذي جاك اكتر، بتدخل عليهم انجيليكا عشان ترحم جاك من العذاب وبتأكد لوالدها انه هيساعدهم في الوصول للينبوع وهي واثقه في كده. واما بيجي الليل بيكون جاك عامل قعده رومانسيه على السفينه عشان يجذب انجيليكا ليه، وبيقول لها انه قادر يساعدها في الوصول للينبوع لو وثقت فيه وقالت له الطقوس المطلوبه. فبتقول ان كل المطلوب هو ميه من ينبوع الشباب مع دمعه من حوريه بحر في كاس فضه من سفينه مونسي، ومن خلال الطقوس دي هيبقى الواحد قادر انه يسرق سنين من غيره، والموضوع ده هيتطلب انهم يضحوا بحد عشان ياخدوا سنين عمره. وبتقول انه لو ساعدها هتسمح له ويختار سفينه من السفن اللي بلاك بيرد استولى عليها وسحرها، وقدر انه يحبسها جوه ازايز في خزنته، وبتنزل توري له كل السفن اللي بلاك بيرد بيملكها، وبتبقى من ضمنها سفينه اللؤلؤه السوداء بتاعته اللي هيكتور سرقها منه زمان، وبعدها اتاخدت من هيكتور نفسه وبقت ملك بلاك بيرد. وبتقول له انجيليكا انها ناويه تسرق عمر ابو رجل واحده وتدي لابوها لانها بتحبه وهو ابوها فعلا، وبيحتار جاك هل يصدقها ولا يكذبها، وبيحاول انه يوصل للعروسه بتاعته. لكن قبل ما بياخدها بيسمع طاقم السفينه وهما بيقولوا انهم وصلوا خليج حوريات البحر، وكلهم بيجهزوا عشان لازم يصطادوا واحده منهم، وبيشغلوا المناره بتاعت الخليج لان الحوريات بيحبوا نور، وبيبقى في جزء من طاقم السفينه قاعد في المركب لان هم الطعم اللي هيجذب الحوريات، وبيتوجه ضوء المناره على المركب عشان يجذب انتباه الحوريات كمان، وبيتكلموا سوا ان بوسه واحده من حوريه بتحمي البحار من الغرق وبتخليه قادر يتنفس في الميه، لكن دي اشاعه لان مفيش حد حصل له كده، وكل اللي اتاخد من الحوريه مات في البحر والحوريات اكلوه كمان. وبيفضلوا كلهم قاعدين في المركب وبيغنوا غصب عنهم، وفعلا بتظهر حوريه جميله جدا وبتحاول انها تغري راجل من الرجاله الموجوده على المركب، ومن بعدها كل الحوريات بيظهروا حوالين المركب وبيبداوا يهجموا عليه عشان يقتلوا كل الموجودين. وساعتها كل حراس بلاك بيرد بيحاولوا انهم يجهزوا ليهم فخ عشان يمسكوا على الاقل واحده، لكن الحوريات بيبقوا اذكياء جدا وقادرين انهم يتجنبوا كل الشبك بتاع الحراس، وبيفهم جاك انهم لو فضلوا بالشكل ده كلهم هيموتوا بسبب قوه الحوريات. فبيطلع المناره وبيفجر تانك الزيت عشان الضوء يزيد ويخوف كل الحوريات ويخليهم يهربوا، وفعلا بيفجروا وبينطوا في البحر وبيشوفهم وهم بيهربوا منه. لكن بقايا المناره بتقع على حوريه كانت موجوده ورا فيليب بعد ما شدته من رجله، وما بيشوفها ما بيكونش عارف يتصرف ازاي معاها لحد ما الحراس بيمسكوها وبيشكروا بلاك بيرد على مساعدته ليه وانه السبب انه مسك الحوريه دي، وبيكملوا دخول في الخليج فورا. وبيبقى هيكتور وصل للخليج عشان يمسك هو كمان حوريه، لكن بيلاقيه متدمر وبيشوف حوريه قدامه ميته، فبيتاكد ان في حد سبقه ونجح في الاستحواذ على حوريه، وانهم لو كملوا طريقهم ممكن يقابلوا الشخص اللي معاه الحوريه وياخدوها منه ويستخدموها للينبوع. وبيبقى جاك هو اللي بيقول لهم يمشوا ازاي لان معاه بوصلته السحريه اللي بتدله على الاتجاه الصح للحاجه اللي هو عايزها، وبتبقى البوصله بتوريه الاتجاه اللي يمشي فيه. وبيلاقي سفينه مونسي عشان ياخد منها الكاس الفضي، وبيكملوا طريقهم ومعاهم الحوريه في صندوق زجاجي مليان ميه عشان ما تموتش. وبتقول انجيليكا الطقوس من تاني وبتشرح لجاك انهم هيحتاجوا كاسين، واحد فيه ميه الينبوع والتاني فيه ميه الينبوع ودمعه الحوريه، والاثنين اللي هيشربوه واحد فيهم هيموت ويتاخد من عمره ويتنهي لعمر الشخص التاني. وبيفهم جاك طريقه عمل الينبوع، وبيكون فيليب موجود معاهم غصب عنه، وبياخد باله ان الحوريه بتموت لان الصندوق مقفول عليها ومفيش هوا بيدخل لها، فبيسرق سيف من الحارس وبيفتح لها الصندوق غصب عنه وبتتنفس الحوريه فعلا. وبيكملوا طريقهم لحد ما بيلاقوا
بيلاقوا قدامهم جسر مقطوع وتحته نهر، فبيقول لهم جاك انهم لازم يلفوا من على الجبل لان مفيش سبيل يعدوا من الطريق ده، فبيأمروا بلاك بيرد انه ينط في النهر ويروح ناحيه السفينه لحد ما يلاقي الكاسين ويجيله على مكان الينبوع، وهم هيروحوا لهناك ويستنوه، ولو ما رجعش هيقتل انجيليكا. لكن جاك ما بيصدقش ان بلاك بيرد ممكن يقتل بنته الوحيده، فبيأمر بلاك بيرد الحارس بتاعه انه يجيب لهم 6 مسدسات فاضيه ويملى 2 بس فيهم وما يقولوش انهي فيهم اللي مملي، وبيحط كل المسدسات قدام جاك، وبمجرد ما بيختار مسدس بيمسكوا بلاك بيرد وبيضرب بيه على بنته وبيطلع انه فاضي، وبيفتكر جاك ان الاسلحه كلها فاضيه، فبيمسك واحد وبيضربه في السماء لكن بيطلع فيه رصاص، ولو كانت انجيليكا اتضربت بيه كان زمانها ميته، ولان جاك خايف عليها فعلا بينط في النهر، وساعتها بتشك انجيليكا في ابوها انه كان عايز يضحي بحياتها في سبيل الوصول للينبوع، وبيكملوا هما للينبوع، واثناء طريقهم بيقع صندوق الحريه في الارض وبيتكسر، فبيتحول ديلها لرجلين حقيقيين، وبيطلب منها بلاك بيرد انها تقوم تمشي او يقتلها ويخلص منها، فبيقول له فيليب انه هيشيلها ومش هيتاخر في المشي، وبيرتاحوا بعد فتره، وبيكون فيليب منبهر بجمال الحريه، لكن بيقول لها انها مميته وجمالها مش هيسحره، فبتقول له انها ما كانتش هتضره، ولما كانوا عند المناره وشدته من رجله كان علشان بقايا المناره ما تقعش عليه تموته، وده لانها شافته مميز، وبيقرر انه يسميها سيرينا عشان ينادلها بيه، وبيكون جاك قدر انه يوصل للسفينه بتاعت مونسي وبيلاقيها على حرف الجبل، وهما بيطلع السفينه وبيدخل اوضه القبطان مونسي يلاقي ان هيكتور مستنيه جواها، وبيبقوا مش قادرين انهم ياخدوا حاجه من الاوضه لان ساعتها الوزن بيختل والسفينه بتتحرك، لكن بيظهر قدامهم صندوق مرسوم عليه كاسين، ولما بيفتحوا الصندوق بيلاقوا فيه حجر، فبيفهموا ان الاسبان سبقوهم ووصلوا للكاسين، وبكده بيبقى فيه 3 بيدوروا على الينبوع، وهما بلاك بيرد وهيكتور والاسبان كمان، والثلاثه على جزيره واحده، وبيكون بلاك بيرد بيحاول انه يخلي سيرينا تنزل دمعه واحده عشان يكمل الطقوس، لكنها بترفض، ولما فيليب بيحاول انه يحميها ويدافع عنها يفهم بلاك بيرد انهم بيحبوا بعض، فبيقول لسيرينا انها لو ما نزلتش دمعه هيقتل فيليب، وفعلا بيذبحوا قدامها عشان تعيط، لكنها بتقدر انها تقاوم العياط عشان دمعتها ما تنزلش برضه، وبياخدوا جثه فيليب وبيرموها، لكن بعد مده بيفوق وبيصحى وبيطلع ان الحارس جرحه بس مش اكتر، وخدره عشان يبان انه مات قدام الحريه، وبيرجع لها فورا عشان يحررها ويساعدها تهرب، فبتفرح جدا انه لسه عايش، وساعتها بتنزل دمعتها فبيهجم عليها الحراس وبيحطوا دمعتها في ازازه صغيره بسرعه، وبيقول بلاك بيرد ان دموع الحزن صعبه لكن دموع الفرح اسهل بكتير، وبيقرروا انهم يسيبوا سيرينا متكتفه لحد ما تموت في مكانها لان ما بقاش ليها لازمه، وبيكتفوا فيليب عشان ياخدوه بالعافيه معاهم لانه كان رافض يسيب سيرينا لوحدها، وبيكون جاك وهيكتور فشلوا في سرقه الكاسين واتقبض عليهم واتكتفوا في الغابه، وبيتكلموا هما الاثنين وبيقولوا جاك انه فهم اللي حصل وان هيكتور نفسه مش مهتم بالملك ولا غيره وكل اللي عايزه، وبلاك بيرد نفسه لانه سرق سفينه اللؤلؤه وكان قاعد في سفينه مونسي عشان مستنيه يجيله فيقتله وينتقم منه، وبيأكد له جاك انه هيديله فرصته وبيبدا انه يفك نفسه، ولانه كابتن جاك سبارو بيقدر انه يطلع على النخله اللي هو متكتف فيها لحد ما بيوصل لاخرها وبيفك نفسه، وبياخد الحبل اللي كان متكتف بيه عشان يقدر انه يتنقل من نخله للتانيه عشان يجذب انتباه كل جنود الاسبان، وساعتها بيجي واحد يفك هيكتور عشان يهربوا من مكانه، وبيسبقهم جاك للغابه بعد ما بيفلت من اللي بيطاردوه، وبيتفق مع هيكتور على خطه بينهم بخصوص بلاك بيرد، وبيرجع جاك لبلاك بيرد عشان يسلموا الكاسين، وبيدور معاه على الينبوع لحد ما بيوصلوا لمكان بيلاقوا فيه ان الميه بتتحرك لفوق على ورق الشجر، فبيأكدوا انهم قربوا من الينبوع، وبيدخلوا جوه الكهف اللي قدامهم لحد ما بيوصلوا للنهايه مسدوده، ساعتها بلاك بيرد بيشك في جاك ان كل ده ما كانش يعرف مكان الينبوع اصلا وبيقرر انه يقتله، لكن جاك بيقرا الكلمتين الموجودين على الكاسين فبتتحرك الميه على سقف الكهف، واول ما جاك بيلمس الميه بيتسحب للسقف وبيبقى في مكان واسع جدا، واخيرا بيكون وصل للينبوع الحقيقي، وكل طاقم بلاك بيرد بيروح ورا جاك وبيشوفوا الينبوع قدامهم، وبتاخد انجيليكا بالها ان في واحد واقف وراهم برجل واحده زي ما النبوءه بتقول، وبيبقى جاك متفق مع هيكتور انه يقابله في الينبوع نفسه، وساعتها هتجيله الفرصه عشان ينتقم من بلاك بيرد، وبيهجم هيكتور على بلاك بيرد واللي معاه، وساعتها بيقدر فيليب انه يفك نفسه وبيجري على سيرينا عشان يحررها من المكان اللي هي مربوطه فيه قبل ما تموت، وبيتصاب اثناء محاوله هروبه لكن بيقدر يوصلها في الاخر، واول ما بيفكها بتسيبه وبتهرب في الميه وبتختفي من قدامه، وبتبقى الحرب بين هيكتور وبلاك بيرد لسه قايمه لحد ما الاسبان بيدخلوا هم كمان الينبوع، وبسبب عددهم الكل بيهدى وبيؤمر قائدهم بتسليم الكاسين ليه وبيدمرهم قدام الكل، وبيقول لهم ان ربنا هو الوحيد اللي يقدر يمد في حياه الانسان، وان المعبد اللي هم فيه ده لازم يتدمر فورا، وبيؤمر رجالته بتدمير الينبوع نهائيا، وبيحاول بلاك بيرد انه يبارز قائد الاسبان لكن ما بيلحقش لان هيكتور بيجي من وراه وبيقتله بسيفه المسموم بسم الضفادع، وبتجري انجيليكا على ابوها عشان تشيل السيف منه فبتتجرح هي كمان، وبيحاول جاك يحذرها من كده لكن بعد فوات الاوان، وبيقرر انه يروح يدور على الكاسين من تاني عشان ينقذ حبيبته انجيليكا، وبيبقى الكاسين واقعين في عمق شديد، فبتظهر قدامه سيرينا وبتديله الكاسين وبتقول له يستخدم دمعتها بحكمه، وبيملى الكاس بميه الينبوع والتاني بالميه والدمع، وبيعرض على بلاك بيرد وانجيليكا ان لازم واحد فيهم يضحي علشان التاني، وكما هو متوقع بلاك بيرد يقرر انه ياخد عمر بنته وبيشرب كاس الدمع، وبنته بتشرب الميه وبتستنى تموت، لكن بعد ما جاك بيديهم الكاسين وبيشربوهم بيقول لهم انه
حاسس انه غلط، والكاسيه بتبدله بالغلط، وبكده انجيليكا هي اللي هتعيش وهتاخد عمر ابوها اللي عاشه. وبيكون جاك خدع بلاك بيرد وبتتلف حواليه ميه الينبوع فعلا وبتقضي عليه تماما، وعمره بيتنقل لانجيليكا اللي جرحها بيتشفي في ثانيه. وبيكون فيليب هو كمان بيموت عند المكان اللي سيرينا كانت مربوطه فيه، وبتظهر له سيرينا من تاني وبتقول له انها قادره تشفيه، لكنه مش بيطلب منها حاجه غير انها تسامحه عشان يموت وهو مرتاح. وساعتها بتاخده سيرينا للميه وبتقدر تشفيه وبتخليه يتنفس في الميه زيها، وبيفضلوا سوا للابد. وبيبقى جاك هرب من الينبوع خلاص هو انجيليكا، وبيرميها على اقرب جزيره وبيقول لها انه كده انقذ حياتها، وممكن تبقى تشاور لاي سفينه معديه ينقذوها لان وراه حاجات لازم يخلصها. وبيسيبها على الجزيره وبيمشي، وبيروح هيكتور على سفينه بلاك بيرد وبيستولي عليها وبيرجع من تاني لاصله القرصان هيكتور باربوسا. وبيكون جاك وصل لشط الجزيره وبيلاقي جيبز مستنيه ومعاه سفينه اللؤلؤه السوداء اللي سرقها من سفينه بلاك بيرد قبل ما هيكتور ياخدها، وبيفكروا هما الاثنين ازاي هيخرجوا السفينه من الازاز.